سلام لك يا ذايع المجد والصيت، يا طيب المنسب ويا طيب الخال، محمد بن سلمان بالقاف شديت شبل الأسود اللي لها مقول وافعال. من نسلب تركي وراكان عديت، ما دك بك عرق سقيم ولا جال. من ماكر الأحرار يا الحر هديت، من كف سلمان شهر واف الأخصال. شبيه جدك انت كلمت وصغيت، من الليث ابو تركي بك الوان واشكال. ما غاب عنا الليث من يوم جيبيت، وما له شبيه الليث يا كود الاشبال. يلي حويت المجد وشعاد خليت، حملك ثجيل وانت للحمل تشتال. عنتر زمانك حاتم الطي لصخيت، غيث علينا دايم الدوم همال. عز الله انك للكواكب تعليت، وفي سيرة الأمجاد يا الشبل تختال. ومن فضل ربي للزعامة توليت، دستورك القرآن والسنة ظلال. يلي عن دروب الرذايل تنحيت، ونهجت منهج سيد الصحب والآل. انت مهل التوحيد حمايت البيت، وحرم رسول الله والمذن بلال. ومساجد تبنى وخمس المواقيت، يرخص من أجله عندك مغالي المال. لدينك وشعبك يا ابن الأفذاذ وفيت، والمملكة خليتها بعز وجلال. طهرتها يا سيدي ما تماديت، وخليتها بين الدول مضرب مثال. راهنت في روياك ويضا تحديت، وتعقد على مثلك وشرواك لا مال. لو اكتب السيرة دواوين ما وفيت، سيرة بطل يشهد لها كل الأبطال. بحرب اليمن عز الله انك تأنيت، تبي حلول السلم في كل الأحوال. وطولت بالك يا فت الجود ورهيت، والمرجلة يا أمير هي طولت البال. ونصيت ربك واستخرته وصليت، لشك دون السلم حال الذي حال. وهديت صدرك لك صهيل وتنخيت، واللي انتخيت وصار بالقاع زلزال. وكفخت يوم انك بنوري تعزويت، وصليتهم يا الفارس بحام يا الصار. ودكيتهم يا الصيرمي ما توانيت، وخليتهم عبره على مر الأجيال. بحرب ضروس تاكل الحي والميت، خيالها يا راعي الحزم خيال. بالصف الأول يا فت العزم صفيت، قبل الجنود اللي على وهج الجال. ولو اكتب السيرة دواوين ما وفيت، سيرة بطل يشهد لها كل الأبطال. وش عاد يا الحوثي وبالحرب سويت، جلموت صخر حطك السيل من عال. في حكم روحاني وكل الطواغيت، اللي على السن لهم كيد وغلال. حكم ضعيف ولا بحكمك تهنيت، صنعت مجوس وخيرتك لازم تزال. ولابد ما تجرع هزايم بتوقيت، وبيت العروبة مالكا فيه منزال. وش عاد لو تطلق صواريخ سفييت، قدامه رجال ومن دونه رجال. الفرس ناوينه شتات وتشتيت، ولولا وقوفك صار للفرس مدخال. يا راعي العوجة أنا بك تغنيت، يا ذخرنا يا العز يا سمح الأقبال. وتم الكلام اللي نظمته وصليت، على نبي الحق هو خير مرسال.